الإخوة والأخوات، نرحب بكم باسم الجمعية الجهوية للمنارة الفنية الشاملة لجهة الرباط سلا نصرة. تصميم التهيئة مدينة نصرة حتى باش نحطوا الاعتراض ديالنا هو إيجابي بتنسيق مع المهندس ديالنا المعماري سي يونس، نشكروه جزيلا. كتدخل في الشق ديال B5، المنطقة ديال B5 كاين واحد المنطقة محلول فيها البناء في علو محدود في R+3. هذه المنطقة هذه يمكن تكون عندها منطقة ديال عين سبع المخالف. المنطقة ديال عين سبع المخالف انطلاقا من الشارع ديال المسجد، يعني ماشي مفروض التصميم ديال اعاده الهيكله في هذه المنطقة هذه. هذا التصميم ديال اعاده الهيكله الحدود ديال العلو لوني هي المنطقة ديال PPR، وهذه المنطقة ديال PPR المنطقة الكبيرة اللي كتغطي واحد الجزء كبير من المنطقة ديال المخالف ديال عين سبع. بالنسبة لهذه النقطة هذه، وكان نعطيكم الكلمة اللي كان شي واحد شي تساؤل باش نوافقوا. وجميع المؤسسات الموجودة الخلاف في هذا الشأن، أن صراحة لا نقبل على الوسيلة، وهذه رسالة إلى من يهمها أننا هادشي هذا ما غندوزوش وما كنقبلوش ولا نقبلوا على الوسيلة. التاريخ يسجل كل شيء ما بين الإيجابي والسلبي. هذه مشروع. السلام عليكم. توضيح تكميلي الكلمة اللي عطينا، توضيح تكميلي الكلمة اللي عطينا. نوضح لكم بأن هذه المنطقة تاع السبع منطقة تحت عندها فرشة مائية وعندها واحد الخاصيات مع عين السبع المخالف، عندها واحد الخاصيات ديال اللي قالوا لي التصميم موجود ديال اللي قالوا لي خصهم ياخذوه بعين الاعتبار. وكان سابقه بان راه طاحت واحد الطوموبيل تما غرقات في الكارولي à l'époque هادي شي 7 سنين او 8 سنين. اذا يردوا البال بان كاين اللي قالوا لي ما ياخذوش هاد التصاميم اللي داروا شناهم فيهم خروقات. كذلك التصميم ديال اعاده الهيكله كان مبرمج في 2008 اللي قدموه لجلاله الملك محمد السادس الله ينصرو بانه اعاده الهيكله. اليوم رجع اعاده الايواء وبعد تماطل، لان 2024 ماشي هي 2011. تنطلبوا من الجهات المسؤولة باش تاخذ حذر من هذه المسائل. وهذا التصميم اللي داروه جديد فيه الناس اللي بانيين premier étage، deuxième étage، troisième étage ياخذوها بعين الاعتبار، وياخذوا خصوصا اللي قالوا لي ولا كانوا محتاجين شي حاجة حنا غنوضحوها في لقاء اخر ان شاء الله. ومع تشكراتي للاخوة الصحابة على هذه المبادرة القيمة، علما بان هذه المناطق هذه اللي تنهضروا عليها هنا راهي مناطق سلاليه، ارض سلاليه، وكاين بعض الاراضي اللي باقا ما تحفظاتش في الارض السلاليه. هنا تنشير لكم لان المسطره ما بغيناش نقولوها دابا، تنسقوا مع المصالح الادارية باش يكون داكشي ايجابي. كذلك تنشكروا الاخوة كاملين اللي حضروا معنا، بلاش باش ما نشيروش الاسماء، راه الجماعة السلاليه تتازرنا في هذا الشيء هذا وتنشكروها.